بصوا يا جماعة، في وقت العالم كله بيدور فيه على رموز جديدة للقوة والتقدم، المغرب قدر يثبت نفسه مش بس بالكلام لكن بالفعل. ومن أكتر الأمثلة الواضحة على ده هو ملعب الأمير مولاي عبد الله الجديد في الرباط. الملعب ده مش مجرد مكان هيتلعب فيه كورة، لأ، ده مشروع قومي بيمثل طموح المغرب ورغبتها إنها تبقى قوة إقليمية وعالمية في الرياضة والتنمية. وده جزء من خطة أوسع بتحضر بيها المغرب لكأس الأمم الإفريقية 2025 وكأس العالم 2030 اللي هيتلعب على أراضيها بالاشتراك مع أسبانيا والبرتغال. الموضوع مش بس تجديد استاد أو شوية إصلاحات زي اللي بنشوفها في بلاد تانية، ده كان هدم كامل وبناء من الصفر. من أول طوبة لحد آخر مقعد، الملعب اتعمل بروح جديدة وفكر حديث. اللي عايز أقوله هنا إن المغرب كان واضح جدا في رسالته: إحنا مش أقل من أي دولة أوروبية أو عالمية في البنية التحتية. وده مش كلام شعارات، دي حقيقة ملموسة لما تشوف اللي اتعمل على أرض الواقع. تعالوا نرجع شوية للتاريخ. الملعب الأصلي اتبنى في بداية الثمانينات ما بين 1980 و 1983 علشان المغرب يستضيف ألعاب البحر المتوسط وقتها. في وقته كان مشروع ضخم جدا، بس بعد كذا سنة ومع الأحداث الكروية الكبيرة اللي العالم بقى بيشوفها، بقى واضح أن المغرب محتاج نقلة تانية، نقلة تليق بحلم استضافة بطولات زي كأس الأمم وكأس العالم. علشان كده في 2023 اتخذ القرار الجريء: يهدموا الملعب كله ويبنوه من الجديد. خطوة صعبة ومكلفة، بس المغرب ما ترددش. اللافت للنظر إن الموضوع ما أخدش وقت طويل زي ما ناس كتير كانت متوقعة. عادة مشاريع زي دي بتقعد 5 ولا 6 سنين ويمكن أكتر، لكن في المغرب الموضوع اتعمل بسرعة غير عادية. الهدم بدأ في صيف 2023 وخلال أسابيع قليلة كان المكان كله فاضي وجاهز للبناء الجديد. ومن بعدها انطلقوا في سباق مع الزمن، مش بس علشان يلحقوا كأس الأمم 2025، لكن كمان علشان يثبتوا للعالم إن المغرب عنده القدرة ينجز مشاريع عملاقة في وقت قياسي. شركة سونارجيس اللي أسسها الملك محمد السادس بنفسه كانت المشرف الرئيسي على المشروع. ودي مش شركة عادية، دي اتعملت مخصوص علشان تدير وتطور البنية التحتية الرياضية في المغرب. معاهم كانت الوكالة الوطنية للتجهيزات العمومية، ومعمارياً دخلت شركات عالمية زي بوبيولوس اللي معروفة بتصميمها لأشهر الملاعب في العالم. وده في حد ذاته رسالة: المغرب ما اعتمدش على الحلول المحلية بس، لكن جاب أحسن خبرات العالم وربطها بالهوية المغربية. الملعب الجديد اتبنى على مساحة أكتر من 40 ألف متر مربع، بس اللي يلفت النظر مش المساحة لكن التفاصيل. من أول السقف المقاوم للرياح اللي بيغطي 3 مدرجات، لأنهم عارفين إن الرياح في الرباط ممكن تبقى قوية، لحد أنظمة الطاقة الشمسية اللي هتوفر جزء كبير من الكهرباء. يعني إحنا مش بنتكلم عن ملعب وبس، إحنا بنتكلم عن منشأة مستدامة شغالة بفكر بيحترم البيئة وبيواكب التطور العالمي. والأرضية كمان معمولة بتقنية هجينة، عشب طبيعي ممزوج بألياف صناعية علشان تتحمل ضغط المباريات الكبيرة وتفضل في أفضل حالة. ودي نفس التقنية اللي بتستخدمها أكبر ملاعب أوروبا. وكمان في شاشات LED عملاقة، واحدة في الشمال وواحدة في الجنوب، علشان الجمهور يعيش تجربة متكاملة. نظام الصوت نفسه معمول بأحدث المعايير بحيث يوزع الصوت بذكاء على المدرجات كلها من غير تشويش. الساعة كمان اتغيرت بشكل ملحوظ. زمان كان الملعب يستوعب حوالي 50 ألف متفرج، النهاردة بعد التطوير بقى يستوعب 68,700 متفرج، كلهم في مقاعد مريحة ومع رؤية واضحة للملعب. واللي عايز رفاهية، في صالات VIP و VVIP ومقصورات فاخرة سكاي بوكس فيها كل اللي ممكن تتخيله من راحة وخدمات. اللي حصل إن المغرب قدر يجمع بين حاجتين ناس كتير بتعتبرهم متناقضين: الحفاظ على الهوية والروح المغربية من ناحية، ومن ناحية تانية تكنولوجيا وتصميم حديث ينافس أكبر الملاعب في العالم. والنتيجة إن حتى رئيس الفيفا نفسه جياني إنفانتينو لما زار الملعب وصفه بإنها الجوهرة الحقيقية. وده مش مجاملة سياسية، ده انبهار حقيقي بإنجاز ملموس. الملعب مش معمول علشان بطولة أو 2 وخلصنا، لأ، هو مشروع استراتيجي لسنين طويلة. هيستضيف ماتشات الدوري المغربي، هيبقى مكان لألعاب القوة، وهيحتضن حفلات وأحداث دولية.
يعني الملعب هيبقى رمز مش بس للرياضة المغربية، لكن كمان للثقافة والحياة العامة في الرباط. والأهم إن افتتاحه هيكون يوم 5 سبتمبر 2025 بماتش المغرب ضد النيجر في تصفيات كأس العالم 2026. اللي لفت النظر هنا إن التذاكر الماتش ده اتباعت كلها في أقل من 24 ساعة، يعني حوالي 70,000 تذكرة اتخطفوا، وده دليل على حجم الشغف عند الجمهور المغربي. يوم 26 أغسطس 2025 أول ما فتحوا المنصة الإلكترونية، الموقع حرفياً اتشال من الضغط. الناس كلها عايزة تكون موجودة في الحدث التاريخي ده، يعني مش مجرد ماتش عادي، دي كانت لحظة استثنائية للمغاربة. في أقل من 24 ساعة التذاكر كلها خلصت، 70,000 كرسي اتباعوا، وده مشهد ما بيحصلش غير في بلاد عندها جمهور عنده شغف حقيقي بالكورة. طبعاً كان في جدل حوالين الأسعار. التذاكر اتقسمت لدرجات، الدرجة الثالثة 100 درهم واتباع منها أكتر من 28,000 تذكرة. الدرجة الثانية 200 درهم ودي كان عليها طلب ضخم برضه. الدرجة الأولى 300 درهم واتباع منها 3210. أما صالونات الضيافة والVIP والVVIP فوصلت أسعارها ل2000 درهم، ومقصورات سكاي بوكس اتباع الواحد فيها ب20,000 درهم. وبرغم كده كلها خلصت. الناس اللي بتهاجم المغرب ساعات بتقول إن الأسعار غالية، لكن اللي فاهم كويس يدرك إن ملعب بالمستوى ده لازم يكون فيه تنوع. في النهاية في تذاكر شعبية ورخيصة جدا، وفي كمان تذاكر فاخرة للي عايز تجربة مميزة، وده النظام اللي شغال بيه أكبر الملاعب في أوروبا من مدريد لباريس ولندن. في نفس الوقت طبعا ظهر السوق السوداء، وده شيء طبيعي مع أي حدث كبير، بس اللجنة المنظمة كانت واضحة جدا. في رقابة إلكترونية، كل تذكرة مربوطة بالاسم والرقم التسلسلي، وفي إجراءات قانونية ضد السماسرة. ده غير إن كل التذاكر اتباعوا حصرياً عبر منصة webook.com والتطبيق الرسمي. يعني الموضوع معمول بنظام دقيق جداً، بعيد عن الفوضى اللي بنشوفها في بلاد تانية. لكن اللي لازم يتقال هنا إن الإقبال التاريخي ده بيعكس حاجة أهم. الملعب ده مش بس ملعب، ده رمز. المغاربة شافوا فيه صورة لطموح بلدهم، وبقوا عايزين يكونوا جزء من اللحظة دي. خلينا نركز شوية على نقطة مهمة. إزاي المغرب قدر يعمل الإنجاز ده في سنتين بس؟ من أغسطس 2023 لحد صيف 2025 البلد أنجزت مشروع بيعتبر من أضخم مشاريع البنية التحتية الرياضية في العالم. السر كان في التخطيط الدقيق، التمويل الكافي، والقيادة اللي عندها رؤية. المغرب اشتغل 24 ساعة في اليوم، العمال اشتغلوا في عز الحر وفي عز البرد، الشركات اشتغلت كفريق واحد، والنتيجة إن الملعب شبه جاهز قبل الميعاد. في تفاصيل كتير بتوضح السرعة دي. الهدم نفسه اتعمل في 5 أسابيع بس. شركات الحديد والصلب زي تمسان استخدمت تقنيات جديدة في تركيب الحاملات الفولاذية بدل الطرق التقليدية. في يونيو 2025 المغرب زود عدد العمال والمعدات بشكل غير مسبوق، وده خلى الشغل يخلص أسرع. ولما حصلت عقبات مالية في يناير 2025 تم تخصيص 400 مليون درهم إضافية لتجاوزها. يعني باختصار مفيش أعذار، في مشاكل يتحلوا فوراً، في تحديات يتغلبوا عليها. ده الفرق بين بلد عندها قيادة ورؤية وبلاد تانية بتسيب مشاريعها تتأخر سنين وتفضل تبرر وتلوم الظروف. والأجمل من كده إن التصميم نفسه مش مجرد مبنى حديد وأسمنت، لأ، هو مزيج من العمارة المغربية التقليدية وبين التكنولوجيا الحديثة. يعني الملعب هتحس فيه بروح المغرب، النقوش، الألوان، اللمسات اللي بتميز الهوية المغربية. وده بيأكد إن المغرب وهو بيبني للمستقبل عمره ما هينسى أصالته. والموضوع مش واقف عند الملعب نفسه، حواليه البنية التحتية كلها اتطورت، طرق موسعة، خطوط ترام جديدة، مواقف ل5200 عربية. يعني الناس وهي داخلة وخارجة من الملعب مش هتعاني من فوضى المرور. كل ده معمول ضمن خطة شاملة. خلينا أقول حاجة واضحة، الملعب ده رد عملي على اللي بيشكك في قدرات المغرب. مثلا الجزائر طول الوقت بتحاول تصور نفسها إنها منافس، لكنها فشلت حتى في تنظيم بطولة قارية زي كأس الأمم 2025. المغرب مش بس خد التنظيم، لكن كمان قدم ملاعب تضاهي وتفوق ملاعب أوروبا. واللي عايز يقارن يشوف إن دراسة ألمانية في 2025 صنفت ملعب مولاي عبد الله الجديد تاني أفخم ملعب في العالم بعد سانتياغو برنابيو. يعني المغرب بقى في الصف الأول عالمياً.
الملعب كمان مش معمول علشان يخلص بعد البطولة وينسى، لا، ده معمول علشان يعيش ده عشرات السنين ويستضيف ماتشات في كأس العالم 2030 بما فيهم نصف النهائي. وده دليل إن المغرب بيفكر بعيد، مش بيفكر في بطولة واحدة وخلاص. ولو ركزنا في تأثير ده على الجمهور المغربي هنلاقيه بيولد حالة جديدة من الثقة. الجماهير اللي هتملى المدرجات في سبتمبر هتكون عايشة لحظة تاريخية، لحظة فيها المغرب بيأكد للعالم إنه بلد مش بس قادر على المنافسة، لكنه قادر على التصدر.